ملعب أدرار الكبير بأكادير حتى هو غيعرف واحد الترميم، واحد الإصلاحات جذرية صراحة. العشب يعني كذلك المناطق المحيطة بالملعب غيكون واحد الإصلاح كبير جدا لهذا الملعب الرائع ديال سوس العزيز على قلبنا أكادير. تحية لخوتنا سواسة، تحية للأمازيغ في المغرب، تحية للمغاربة كاملين. صراحة ملعب أكادير سيكون تحفة، إضافة إلى تحفة الملعب أمير مولاي عبد الله ومحمد الخامس. ملعب أدرار حتى هو ديال أكادير غيعرف واحد الإصلاحات رائعة جدا، وانتم عارفين بأنه المغرب مقبل إن شاء الله بتوفيق الله على تنظيم كأس العالم مشترك بين اسبانيا والبرتغال. صراحة أكادير تستحق، هي منطقة سياحية بامتياز، منطقة رائعة لاستضافة كأس العالم في المغرب. صراحة كنتمناو كل الخير لمدينة أكادير، الرباط، الدار البيضاء، على يعني المجهودات اللي كيديروا حاليا باش يوفروا جميع الملاعب ان شاء الله. صراحة واحد التصميم رائع جدا كما كتشوفوا الاخوان، صراحة مبهر والله، زعما يفرح القلب هادشي بزاف تبارك الله. المغرب غادي بواحد النسق صراحة. تحياتي للمسؤولين، وصراحة ان شاء الله يكون غير الخير. تحياتي الاخوان.